سلام سلام، مع فيديو جديد. هنا عندي في هنا يابس، عندي نعناع يابس بعد ما كنت يبسته طبعا، هكا يجي هكا، يعني تبداو هكا تعملوا له هكا، تفتتوه كامل هكايا هكايا، تحاولوا تعملوا له كامل هكا حتى يبقاو غير الورق يطيح، الورق كامل يتحتت ويبقاو غير الاغصان هذوك ترموهم. هنايا هكا كيما راكم تشوفوا نحاولوا نحو كامل هذوك الاغصان نرموهم باه يبقى لنا غير الورق. هو عنده نقدروا نستعملوه في، عنده عدة استعمالات النعناع راكم عارفين، مع هو عنده فوائد بزاف، مهدئ للاعصاب، كاين بزاف معلومات يعني حول كيما نعرفوا على النعناع. نقدروا نستعملوه لاتاي، نديروه في الحريره. تقدروا حتى تديروه كي شغل كي تكون يعني كي يكون واحد في العائلة عليه la grippe ولا مريض ب la grippe ولا، تقدروا ثاني تعصروا معاه النعناع، عفوا تعصروا معاه عصره ليمون وتشربوه، يعني مفيد للآلام الحلق. نبقاو هكا نحكو فيه هكا بين يدينا كما راكم تشوفوا، يعني هو لازم يكون يابس مليح، يعني تيبسوه مليح، تحطوه في sachet ولا تحطوه في البالكو كي يبس لكم مليح مليح باه يجيكم ساهل في الاستعمال، باه يجيكم ساهل باه تحكوه هكا بسهولة. يعني نحاولوا كامل هذوك الاغصان الرقيقة كيما هكا نحاولوا نحوها كامل. هو مليحة بطول الحال كيما هكا، كيما رانا في الشتاء النعناع راه متوفر بزاف، يعني تيبسو وتحطو وتحوكو كيما هكا في رمضان تصيبوه، يعني طيبوا به حريره لاتاي، ديروا لاتاي في السهرة، يعني ما شاء الله. من الاحسن انكم تخبوه من ضربك، يعني باه في رمضان تصيبوه، مع رمضان راه على الابواب، يعني ما باقيلوش بزاف ايامات، غمضوا عينيكم نوضوا تصيبوا رمضان الحق. الايامات راهم يفوتوا بالخ يا الجماعة كيما هكا. شوفوا القوام كيفاش يولي، شفتوا هكايا تخبوه في بناره، في sachet، في هيا في الوقت المناسب تلقاوه واجد. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش اشتراك و like. مع السلامة.